السلام عليكم يا حبايبي. النهارده هنعمل رز يا بنات بالشعريه، حاجه تحفه. خليكم معايا للاخر. الشعريه بتاعتنا النهارده هتبقى مكرونه سباكيتي. انا غاسله الرز اهو، معايا نص كيلو رز غسلاه ومجهزاه، ومعايا مكرونه ومكسراها حتت صغيره كده زي ما انتم شايفين. هنكسر دول كمان يا سميح، كسري. هنكسر بقيه المكرونه وانتم معانا. وجينا بقى يا بنات على الزيت بتاعنا، زيت وزبده مع بعض. هنحط المكرونه الاسباجيتي اهو، وهنقلبها كده يا بنات في الزبده زي ما انتم شايفين كده. بسم الله الرحمن الرحيم لحد ما تاخد لون. وزي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، مش لازم نغمقها قوي علشان زي ما قلنا النشويات لما بتاخد اللون البني بيبقى ضرر. احنا عايزينها اللون الاحمر الذهبي. غاسله الرز ومصفياه زي ما انتم شايفين كده. يا سميحه تعالي قلبي لي كده، قلبي لي عشان التليفون في ايدي. سماحه هتقلب. تعالي احركي عشان تضللت على اللمبه. ايوه كده. بسم الله الرحمن. زي ما انتم شايفين كده المكرونه هي يا جماعه مكرونه سباكيتي. بسرعه عشان الملح، عشان ما تاخدش لون. هنحط شويه الملح بتوعنا هم يا بنات زي ما انتم شايفين كده. يلا حطي بقى الميه سميحه. هو المفروض يتقلب في الملح شويه بيبقى احلى واطعم. مش قادره اقول لكم يا بنات على المكرونه الاسباجيتي لما حمرناها زي الشعريه في الزبده، ريحتها جميله جدا في الزبده. وبعد كده يا بنات ما حطينا العقد بتاعنا، طبعا زي ما انتم عارفين الميه بتبقى اعلى من الرز بسنتي واحد بس. اول ما تغلي الميه يا بنات هنوطي عليه خالص زي الشمعه ونسيبه لما يستوي، نشوفه في الاخر هيعمل ايه. وخلص معانا الرز يا حبايب قلبي. والله العظيم ريحته تحفه، ريحته جميله جدا. المكرونه الاسباجيتي احلى من الشعريه في الاكل كتير قوي يعني. ألف هنا وشفا علينا هنا، وألف هنا وشفا للي يعمل زينا. بحبكم في الله، يا رب تكونوا استفدتم. تحياتي لكم جميعا في صدق الجعلي. سلام عليكم.